السلام عليكم ناس الكره. جينا اليوم نتجمعوا باش نهضروا على جوج ديال الحوايج. خرجه وحده ديال وليد الركراكي اللي كنا كنتسناوها كاملين مورا كاس افريقيا، وكاين اللي هضر عليها مزيان، كاين اللي ما هضرش عليها مزيان، كاين اللي عجباتو، كاين اللي ما عجباتوش، كاين اللي ما قنعاتوش بحالي انا شخصيا، ونرجع نقول لكم علاش. واللي تزامنات مع العودة ديال البطولة، تبارك الله ال rythme طالع، وصلنا للدورة 20 بالزربه مورا la trêve. شفنا شي حوايج زوينين مورا la trêve، يعني finalement هاد الوقفة هادي دارت مزيان مع شي فراقي وما دارتش مزيان مع فراقي اخرين. كيفاش؟ علاش؟ كي ديما غنهضروا في هادشي كامل وغادي نفهموا علاش البطولة الوطنية مازال خصها بزاف باش تكون بصح هي احسن championnat في l'Afrique. وتفريده سمعنا نهضروا على البطولة ووليد الركراكي تفرج معايا شخصيا، تا هو ما عجبوش الحال. قنعك كوكي؟ قنعك وليد؟ بصح كندوي معاك بصح، قنعك ولا ما قنعكش؟ والو، ملل ياك مدقع. La communication de crise هي التواصل في حاله الازمة. التواصل في حاله الازمة كاينين الناس متخصصين فيها، كاينين شركات اللي اختصاص ديالهم هما يعرفوا يلقاو شنو يقولوا لواحد الجمهور اللي كاعي ولا واحد ال client اللي كاعي ولا واحد السيد اللي كيتشكى من واحد الشركة. حنا ناخذ بلي منتخب كشركه، وليد الركراكي كان خصو يدير communication de crise ديالو بعد la crise اللي طرات في كوت ديفوار. واش هاد la communication كانت préparée، كانت موجده؟ انا ما بانش ليا، بان ليا باللي خدا داكشي اللي كان هو مولف كيقول، عاودوا سخنوا، بدل ليه بعض الكلمات، عاود خرجوا. وانا بالنسبة لي هاد la partie هادي ديال la communication بالضبط post crise اللي طرات في كوت ديفوار، لان اقصاء ضد جنوب افريقيا هو ازمة، ما دارتش مزيان، ونشرح لكم علاش. اتخذ القرار باللي l'interview غادي يدار على الرياضيه، اذاعة وطنيه، نفهموا انها partenaire ديال الجامعه، donc مشات لها الاسبقيه وهذا عادي. غير هو كنا كنتسناو شوية ديال، كي ديما كنقولها لكم، وليد عزيز عليه اللي challenger في الكره، وربما حتى في الاسئلة اللي كيطرحوا عليه الصحفيين كيبغي شوية ديال ال challenge، كيبغي شوية ديال الدفاع. ما عدا ان هاد المرة contrairement d'habitude جاني وليد، ما عرفتش كيفاش نقول لكم، mais sur la défensive، بحال الا هو ما عجبوش الحال من راسو، لانه كاع المدربين صعيب انهم يسرطوا اخفاق، وبحال اللي كيتسنى ديك الاسئلة لانه شافها وعاود شافها في les réseaux sociaux، لان الاسئلة كاملة كانت تساؤلات اللي تحطات في الانترنت المغربي، تحطات في les réseaux sociaux في المغرب، تحطوها بعض الصحفيين المغاربة بعد الاخفاق. وليد كيقرا كلشي وكيوصل كلشي وكيشوف كلشي، حنا عارفينها. donc بحال كان موجد وعارف باللي هادو هما الاسئلة اللي غيطرحوا، alors que بعض من الاجوبة ديالو كانوا des vides، كانوا شي حوايج اللي ماشي logiques، اللي تناقض فيهم مع راسو. فين كنت كنتمنى ي rebondir الناس، ي rebondir الصحفي ويسول بطريقة مباشرة ولا غير مباشرة على ديك النقطة اللي هضر عليها وليد، ماشي ندوزو ل sujet اخر، من sujet ل sujet. يمكن bon هادشي مسجل، donc يمكن تقطع وبقى على حساب داكشي اللي بغى المدرب وداكشي اللي بغات الجامعة وداكشي اللي بغات الرياضيه. ولكن انا بقيت صراحة sur ma faim، بقى فيا باقي ما كملتش، بحال بقات شي حاجة ناقصه. كنت كنتمناو انه يهضر كره في le cas مزراوي و le cas بوفال بالذات. وليد قال باللي في الاخر ديال l'interview قال باللي راه ندم، ولكن فاش كان كيهضر على هاد les choix هادو ما بينش لنا بلي راه ندم. هادشي اللي ما فهمتش، هادشي علاش جاني كان واحد التناقض انا هنا. من بعد كيقول لك غادي نبدل، هو قال لك لا انا ما كندم على حتى شي حاجة ولكن غنبدل شي حوايج. غتبدل شي حوايج يعني شي حوايج ما خدموش في هاد la CAN. بغيت نعرفهم شنو هما، لان الا عاودتو شفتوا l'interview كامل ما كنعرفوش شنو اللي ما خدمش. كون عرفنا شنو اللي ما خدمش، حنا عارفين كل واحد فينا عنده وجهه نظر ديالو وكنت محترم. داكشي علاش كنت كنتسنى staff الوليد اللي هو كيمثل staff يشرح لينا شنو اللي ما خدمش وشنو فين كانت القرارات الخاطئه، واش الا رجع به الزمن اللور وليد غادي يعاود نفس هذوك القرارات. كنا بغينا نعرفوا غير كيفاش la logique ديال la compétition la CAN. كنشوفوا باللي الفراقي كتلعب لعابه اللي موجودين physiquement، اللي واصلين ال top physiquement ديالهم، لانه من بعد 4 5 شهور ديال compétition فراقي كتجي كتلعب compétition normalement كتكون في ال top. ما عرفتش الا كانوا معدين بدنيين ي confirmer لي هاد الهضرة ولا لا، ولكن انا بالنسبة لي قد علمي لعاب في la CAN في جونفي كيكون في ال top physiquement. من بعد la préparation estivale كيلعب ماتشات، كيوصل كيلعب المنتخب ديالو، كيكون كلشي في ال top. حنا لعبنا بلعاب في 6 شهور لعب ماتش واحد مع فرقتو اللي هو بوفال، ولعبنا بمزراوي اللي كان راجع من شهرين الاصابه. donc فاش كنعاودو نشوفو l'interview، ولا انا عاودتو صراحة جوج ديال المرات، ما لقيتش اجوبه الاسئلة ديالي. لقيت اجوبه اللي كانوا bateau، اللي كانوا كيقول لك سي وليد باللي راه غادي يبدل شي حاجة اللي ما خدماتش، اللي ما عرفناها شنو هي. قال لك باللي الظروف ما كانتش مزيانه finalement، واخا حنا مشينا قبل وحاولنا نولفو. المهم كانوا بزاف ديال الاسئلة اللي بقاو بالاجوبه. الحاجة اللي فهمت هي وليد قال لنا انا مستمر، صبروا عليا راه غادي نبدل. هادشي اللي ما قالش هو texto، ولكن من وجهه ومن هاد الطريق كلها اللي دار كان يقدر يقول لنا انا غلطت بزاف كيف قال، وصبروا معايا دابا راني عايش الفرصة الاخيرة ديالي وما غاديش نعاود ندير نفس الاغلاط. ومن وليد الركراكي ندوزو للبطولة العزيزة ديالنا اللي كي تيقولوا هو غتكون le pain quotidien ديالنا هنا في ناس الكور. Jogatinha no Paquetá. غندويو على ال championnat ونعاودو ندويو على ال championnat بكل حيادية وممكنه، واخا نتوما عارفين الانتماء ديالي واللي كيعرفوني راه عارفين الانتماء ديالي، ما عمري خبيتو. خضر ما لابسو لبسو مزال ماشي دابا، ولكن والله الدراري اللي كنهضروا objectivement و objectivement بكل حيادية ممكنه. ال championnat هذا العام وقيله هو اخيب عام تفرجت فيه انا، ماشي خايب غير المستوى اللي ما كاينش، حتى الاجواء، حتى كل سيمانه داكشي كيجيب لك الله كيتعاود، niveau، l'arbitrage، les micros قراب، التعليق، اسلوب ركيك، هادشي كامل كيخلينا نعيشوا في واحد الدوامه. و surtout que دابا enchaîné نا les matchs مورا la trêve، تبارك الله ال rythme طالع، ماتش كل يومين 3 ايام كتعاود تشوف بطوله. شي فراقي اللي كيخسروا معذبين راه تيشدوا راسهم تيقولوا لا اله الا الله، راه ما يمكنش. déjà كتلقى عندهم l'effectif قليل، النص championnat كيتريني، النص ما كيترينيش، النص كيتريني نهار هي نهار لا، النص مخلص النص لا، شي شاد بريمات شي ما شادوش، ما عدا واحد جوج ولا ثلاثة الفراقي فين كلشي غادي هو هذاك، الباقي كله مشاكل، الباقي كله تسنى، والباقي كله litiges وانتدابات ماشي انتدابات. عشنا على هاد الاجواء واخا كانت الكان كنا كنسمعوا ها هما هاد الفرقة غادي يحيدوا يديروا انتدابات، حيدوا المنع ديال الفيفا، ها هي هادي دارت، فين مازال غادي؟ واش فرقه عندها قد هكا ديال les litiges كتبغي دير قد هكا ديال les transferts باش دي championnat اللي قد هكا؟ عرفتي علاش قد هكا؟ ال championnat في المغرب كتعطيك 300 مليون اليوم، ال championnat كتعطيك 300 مليون، النقل التلفازي، الجمهور، داكشي كامل، المداخيل ديالك كتشد النص والنص لا. وبهاد الطريقة ديال التعامل مع الجمهور والتيرانات مسدودين، حتى داك الدخل اللي كان عند شي فراقي ديال الجمهور وديال ال billetterie ما كاينش. النقل التلفازي بحال بحال، كلشي كيشد بحال بحال، بحال الفراقي اللي كيتفرجوا فيهم 40 مليون بحال الفراقي اللي كيتفرجوا فيهم 2 مليون، مع كامل احتراماتي للفراقي كاملين، ولكن راه في العالم ما كاينش بحال بحال، على حسب شحال كيتفرجوا فيك ديال الناس، على حسب شحال كتدخل. هادشي لا بغينا البطولة تزيد لقدام، ولكن هادو كيبقاو des détails، حيت المهم هو ال terrain. وما عمرو كان هادشي كاع في المغرب، ولكن ال terrain كان فيه un minimum ديال الكره، كنا كنشوفوا شوية ديال الكره، كنا كنشوفوا كل فرقه فيها نجم كتحافظ عليه، كيبقى معاها، كيطول معاها، ولد المدينة باغي يبقى فيها. كل فرقه في المغرب كنتي كتلعب، انا مثلا ياك كنشجع الرجاء، كل فرقه في المغرب كنا كنلعبوا ضدها كنا كنعرفوا غنلقاو عمر حاسي في ماس، غنلقاو بورواس في قنيطره. كنلقى اليوم لعاب كيبومبي نهار كيبغي يمشي كيطير كيمشي لفرقة اخرى، ما كتمشيش معاه ستة الماتشات كيعايروا داك الجمهور كيقول جبناك بفلوس علاش ما قلعتيش، كتمشي ليه carrière، يا اما كيرجع لفرقتو، يا اما كيلقى شي هربه للخليج، يا اما كيبقى غادي بشوية مابقى باغي والو هو من الكره، حيت سينا ديك ال contrat ب 500، سينا contrat ب 300. فين غادي؟ شنو غيبقى سقف الطموحات ديال هاد اللعاب اللي كيشد؟ انا ما عنديش مشكل اللي كيشد الله يعطيه الله يزيدو، غير هو يعطي الناس في ال terrain، لانك انت ما جيتي لديك الفرقة وخديتي داك المبلغ كانك كت engager انك تعطي ال maximum اللي عندك لذاك الجمهور، حيت داك الجمهور عادة تيكون هو اللي طالب بك ولا هو اللي كيتسناك تعطيه في الشبكه. ضرب كره للشبكه، عطية فرحو، ماشي مشكل، كاع فلوسك حلال، هو يعطيك كاع الا ما لقيتيش. وشفنا جمهور الماس كيفاش وقف مع فرقته في محنه، كيلقى فلوس déplacement، كيلقى حل المشاكل ديال اللعابه. راه الجمهور يعطيك اي حاجه، عطيها شوية في ال terrain. le cas ديال الماس، ماس فرقه تاريخيه، le cas particulier اليوم جات وقيله لقى عندها الزهر، لقى الطريق سكيتي، واخا كرويا ماشي معليش اجماع وكاين اللي كيقول، ولكن راه جامع ال groupe اللي ما عارفش راسو فين غادي، جامعوا بدا كتشوفهم خسروا يربحوا يتقاتلوا يشدوا الوسط. المهم هو جامع شوية الشمل لانه ولد المدينه. وكيف قلتها ديما، قلتها في راديو مارس مرة ماشي جوج ماشي ثلاثه، هاد المشاكل الفراقي كتلقى ديما ولد المدينة هو اللي شاد ديك الفرقه، هو اللي كتجي فيه، حيت ولد الفرقه، حيت الا خلاها غتحسب ليه باللي خلاها في الازمه، donc هو براسو حيت الحب لهذيك الفرقة هو اللي ما كيتساومش عند اي واحد كيلعب كره ولا كيبغي الكره. ولكن malheureusement كتجي غير في الناس ولاد الفرقه، كتجي في سكيتيوي من هنا، كتجي في رشيد روكي من هنا. الوداد اللي normalement كانت خاصها ترجع مورا هاد la trêve حيت داروا des transferts اللي كانوا مزيانين، وبنزرتي دار préparation ديالو اللي bon ما هو ديما كيقول لك انا بغيت préparation بغيت ميركاتو، سنين هادي هو كيمشي ويجي في ال championnat كيبقى يتهز في الاخر كيهز ساكو وكيمشي في حالاتو. وجوج مرات كيقول لهم هذيك ديال. الحاجة ديال الدار، تحياتنا لكاع الحاجات ديال الدار والنور الدار ديالنا. تتقول لهم كيقول لهم نهز جلابيتي باش تعرفوني فين مشيت. جوج مرات تيقولها لهم وتيقولوا لي بقى وتيبقى. بحال هو مازال عنده ما يعطي، باقي عنده افكار كثيرة ديالو من غير هادشي اللي شفنا. هذا قرار ديال الوداد، قرار ديال الناس ديال الوداد اللي غادي يتحملوا عليه المسؤولية ديالهم في الاخر، لان الطريقة باش جا بها، الطريقة باش بقى جوج مرات هو تيقول لك انا غن démissionner، ما عجبنيش الحال، c'est pas normal. اللعابه كيديروا des erreurs، كيلصق كلشي في اللعابه، واخا كيقول لك انا كنتحمل المسؤوليه، ولكن كيلصق كلشي في اللعابه بطريقة مباشره، العكس ديال الطريقة ديال ال communication اللي هضرنا عليها قبيلة ديال وليد الركراكي. وتيبقى، ولكن ما كتلقاش ان كاينه régularité، ما كتلقاش ان كاين تحسن في الاداء، ما عدا شي ماتش بحال الماتش ديال المحمديه، ولكن قلنا ماشي معيار، المحمدية ما كترينيش، قلنا غنتسناو ي confirmer و ضد السوالم، طرا العكس. جا الماتش ديال بركان اللي حتى هي حاله خاصة نهضروا عليها بالزربه، ولكن ما شفتش تحسن وما شفتش التطور ديال اللعابه اللي جاو، بالعكس شفت شي لعابه اللي كانوا في مستوى ولاو في مستوى معاه، ما عرفتش علاش، واقيلا حيت ما كيترينوش في الصباح، ما عرفتش. mais المهم قولوا لنا نتوما شنو كيبان لكم بصح نيت المشكل ديال الوداد هذا العام، لان الا شفنا الرجاء و les FAR والوداد عندهم les effectifs اللي مزيانين، نزيدوا عليهم بركان اللي عندهم واقيلا احسن effectif في ال championnat. هاد الفراقي جوج الاخرين اللي هضرنا عليهم ما غاديينش، وفراقي جوج قداميين غاديين. علاش؟ واش هادوك جوج كيخدموا وهادوك ما كيخدموش؟ ما الله اعلم. حيت علاش انا بركان، علاش انا نكون قاصح مع بركان؟ لان بركان دارت وقيلا احسن ميركاتو في التاريخ ديالها، دات احسن لعابه في ال championnat، كلشي كان كيتسنى بركان تقلع، كلشي كان كيقول وقيلا هذا هو العام ديالهم اللي غيلعبوا فيه على ال championnat. عمي الكرمة خارج من saison اللي دا فيها la coupe وغادي مزيان، كنقولوا انه يقدر يدير شي حاجة مع بركان. البداية ديال النص ديال العام، hop hop، جيب معين الشعباني، مشى الكرمة جيب باش من صيفه غتجيب معين تريني بفرقة تتلعب la CAF ولا تتلعب على ال championnat؟ الوسط انا ما كنفهموش، ال championnat كلشي قادر يربح كلشي، والتحت راه كيبان ليا بلي الشباب غادي تاخذ بلاصة طنجه وغتمشي مع برشيد، لان برشيد غارقة مشاكل، غتزيد عليها طنجه بدات كتخرج راسها، je pense مع العودة ديال الهلال قدروا يخرجوا راسهم. اصعب في البطولة ان ما كتلعبش على دوراتين ولا ثلاثه، كتلعب على السوفل، اللي عنده السوفل هو اللي كيشد. وهذا العام vu l'écart ما بين الجوج الفوقانيين كيبان لهم ولا عندهم السوفل باش يمشيو، الاخرين كيحاولوا يشدوا ال rythme. les FAR كاش ماركي واقيلا غادا باش تحطم record ديالها بهذا ال rythme هذا ديال البيوتا، donc الناس خدامه وكيبان لك الفرق عاوتاني كي قلت لك 10 12 points من دابا، راه باقا 10 ديال الدورات ولا 11 دوره، صعيب بزاف يفرطوا في نقيطات. النقطة السوداء اللي حنا كاملين نقدروا نتفقوا عليها، كلشي الفراقي ما كاينش انتماء، هي التحكيم. ما كاينش فرقه ما تضراتش من التحكيم هذا العام، ما كاينش فرقه ما مشاش لها ديالها في ال terrain، ما كاينش فرقه تسنات décision ديال الفار اللي حنا كاملين شفناها في التلفازه وعرفناها فيها ولا ما فيهاش، ياخذ الحكم وياخذ 5 ديال الدقائق، في الاخر يزيد 2 دقائق. شرحوا لي كيفاش la ligne ديال الفار كتراسا في 6 دقائق، واش بهذيك التكنولوجيا ودوك الناس الاخرين عندهم تكنولوجيا؟ شفنا ثلاثة ديال البيلانتيات في finale ديال كاس اسيا، l'arbitre كيمشي كيدير لهم بحال هكا، كيطلع لهم، كيرجع كيصفر. حنا كيبغي l'angle الاول و l'angle الثاني و l'angle هذا لا عيط ليه يشوفها، حيت حنا ولا عندنا واحد العلم جديد في ال championnat، كتبان لك الحالة خاصهم يعيطوا له وما كيعيطوش ليه، يمشي يشوف ومن بعد يجي ما يصفرش الا ما بغاش، ولكن كيكون مجبر انه يمشي، ولكن الا ما عيطش ليه الاخر هو تيكمل الماتش. وحنا تبارك الله وصلاهم ب les arbitres ديالنا ولفونا الفار هو اللي كيدير. شحال بينالتي قليل ما بقيتش كنشوف les arbitres كيصفروه نيشان، قليل، ما عدا الا بلاتي كاينه شي حاجه. l'arbitre ديال touche ما نهضروش عليه، مابقاش كيهز، كيتسنى، كيقولوا ليه راه هز، كيقول ليه هز كيهز، بعض المرات كيقولوا ليه هز وكتكون la ligne كيهز، وكنشوفوها وكيبان لك ما كاينش l'hors-jeu. ما عرفتش كيفاش غادي l'arbitrage في المغرب. كاع الفراقي في المغرب كيف قلت لكم اليوم تشكاو من التحكيم، الا ماشي هما الجمهور ديالهم، الا ماشي الفريق اللي دار communiqué، الجمهور ديالو دار communiqué. المهم كل فرقه تشكى وما يمكنش، يعني كاين خلل، alors que القانون راه باين، والفار كتمشي كيخصك تطبق غير القانون، وديك الساعة الا بغيتي انت تزيد السلطة التقديريه ديالك اللي عاطيها لك كره قدم تقدر تزيدها، ومن حقك خاصك تزيدها. علاش؟ حيت l'arbitre ما خصوش غير يكون حافظ القانون هادي هادي هادي، لا راه بحال بيلانتي اللي تصفر ديك المرة ديال السيد عاطي بظهره وقاسو في رجليه وصدم عليه، ما شافوش وتصفر، راه حشومه، حيت humainement ما يمكنش ما شافوش، راجع marche arrière، ما شافش فيه وضربو ولا شاف فيه ما لا. ما تنساش l'arbitre الا دار هاد الحرفة يعني كيبغي هاد الرياضه، ولا كان كيبغي هاد الرياضة خصو يحترمها un minimum، كيما اللعابه هما خصهم يحترموها un minimum، حيت ما نمشيش نتريني ما عندها حتى معنى، نطالب بالحقوق ديالي، نجي نحترم داك الجمهور اللي كيعطيني حتى انايا وكيشجعني وكيقول لي دير عافاك حنا معاك ا sauver هاد الفرقه، ونجي نتريني باش نكون مزيان نهار السبت وندير شارة سوداء ونعيط على الكاميرات ولا نعيط على الصحافة وندير conférence de presse ونشرح لهم باللي انا راه كنجي احتراما للجمهور. شوف ديك الساعة الجمهور كيفاش يهزك فوق راسه، واخا الله يكون في العون، كاين اللي ما عندوش، كاين اللي، ولكن راه كاين طرق ديال الاحتجاج. يعني خاصك تحترم هذيك المهنة لانها مهنة. وقيلا احسن وحده في العالم. وقيلا كلنا حلمنا اننا نكون، اللي كنبغيو كره، حلمنا اننا نكونوا كويريه واحد النهار ونلعبوا كره. كاين اللي دارها، كاين اللي ما دارهاش. ولا عطاك سيدي ربي باش ديرها، احترمها. هذه هي الكلمة عندي انا. بالنسبة لي، الا كل واحد احترم داكشي اللي خصو يدير في هاد ال championnat، ال championnat غتزيد لقدام. الا كل واحد دار خدمته وكل واحد كان صادق في خدمته وما غش في خدمته، بداية من راس الهرم، من الجامعه، نهبطوا la ligue، نهبطوا الفراقي، نهبطوا المدربين اللي كيعطيو au mérite، المدربين الصغار ديال الفئة الصغرى، راه غنشوفوا منتوج مغربي خالص غادي مزيان. باقي بزاف ما يتقالوا، نقدر نزيد معكم حتى نص ساعة في هذا الموضوع هذا ديال الكعيه والتغلغيل وشنو اللي ما خدام في ال championnat، ولكن أنا بالنسبة لي الحل باين. الا كل واحد دار داكشي اللي خصو يدير، راه المنتوج غادي يمشي. كل واحد خدم بصدق، راه المنتوج غادي يتزاد وغادي يتحسن، وحنا نكونوا فرحانين نتسناو ال championnat بابتسامه، فريق ماشي شاد راسي تنقول ناري لاعبين اليوم. دراري، merci beaucoup، غبرت عليكم شويه، ولكن الخدمة راكم عارفين. من هنا لتماش غنقول لكم حلقة جديدة ان شاء الله، موضوع جديد، sûrement ال championnat، حيت هي اللي بقات لينا، بما جا وليد عاوتاني وعطانا liste جديدة ونهضروا فيها. تحية الكره والكره النقيه، السلام عليكم.